إذا كنت تعاني من السعال ولم تجد حلا طبيعيا سريعا، فكر في هذه الوصفة. أسهل وأكثر الوصفات فعالية لعلاج السعال في المنزل هي ملعقة من العسل الطبيعي، عصير نصف ليمونة، قطعة صغيرة من الزنجبيل المبشور. اخلط المكونات جيدا وتناول ملعقة صغيرة مرتين يوميا. العسل يهدئ الحلق، والليمون يعزز المناعة، والزنجبيل يحارب الالتهابات. لكن انتبه، إذا استمر السعال لأكثر من أسبوع أو كان مصحوبا بحمى شديدة، فعليك مراجعة الطبيب فورا. إذا كنت ترغب في معرفة المزيد من الوصفات الطبيعية للحفاظ على صحتك، انقر على زر الإعجاب واشترك في قناتنا صيدليتك من الطبيعة، وفعل الجرس لتصلك وصفاتنا الجديدة أولا بأول.